ديال الغومون ما يجيش شي واحد يقول لي راه تعدم لو كونداني امور، اون لو سي با، ما كنعرفوش واش لو كونداني ديالنا واش تعدم في الاخر ولا لا. وهذا مقصود من طرف فيكتور هيغو، لان الا كنت كتقرا القصه وصلنا وعدمنا وطيحنا الراس ولعبات به لافول وفرحوا ومشاو فحالهم، انت غادي تقلب راسك في الاخر ديال القصه غدير هكذا غتلقى عنقك مازال بلاصتو، غادي تنفصل من القصه تقول سيتي فريمون ان تري بون رومون عجبني واندمجت معاه، غادي تسدو وربما تفتخر في شي اجتماع انك قريتيه. الا كنتي مجتمع مع الناس تقول لهم انا قريت لو ديرني جور دان كونداني وصافي. ماشي هادشي اللي بغا فيكتور هيغو، بغا لو كونداني يبقى متواصل معاك، بغاك ديما تبقى تسول على شنو هو المصير ديالو. علاش؟ باش يفتح امامك اسئله اشكاليه اخرى. وهذا بحال فاش قلت لكم في ليكسبرسيون اكريت اللي بين قوسين، الناس اللي كيطلبوا مني الفيديو ديال ليكسبرسيون اكريت كنقول لكم راني كنحاول نوجد شي حاجه اللي ان شاء الله تكون في المستوى، فاصبروا علينا شويه والله المستعان. في ليكسبرسيون اكريت قلت لكم في الكونكلوزيون عندنا ثلاثه الاختيارات، يا اما نديروا ان افي بيرسونيل، يا اما une idée du développement qui peut conclure le sujet, اما une question ouverte. شنو هي une question ouverte؟ هي واحد لا كيسيون اللي غيجاوب عليها هذاك اللي غيقرا من بعدي ولا اللي غيقراو من بعدي، كل واحد غيجاوب عليها بالطريقه ديالو. بحال هكذا سالا لو رومون ديال لو ديرني جور دان كونداني، سالا بسؤال مفتوح، واش هذاك غادي تعدم؟ واش تعدم ولا ما تعدمش؟ واش جاتو لا كاس غويال؟ واش فاش طلع مات؟ واذا مات كيفاش عاشت مراته من موراه؟ كيفاش عاشت بنته؟ كيفاش عاشت ماما مراته ماماه بنته؟ فوالا. كيفاش الناس، واش الناس تبدلوا من موراه ولا بقاو في نفس الفكر ديالهم؟ هذا هو الهدف ولا من الاهداف اللي بغى يوصل لنا فيكتور هيغو بلانونيما ديال لو كونداني امور، انه ما عطاهش السميه. دونك قلنا فيكتور هيغو براسو a publié de façon anonyme le dernier jour d'un condamné qui constitue un violent réquisitoire contre la peine de mort، لانه واحد تحقيق صارم مع لا بين دو مور. علاش نتيا كاينه؟ شنو الهدف منك؟ شنو النتيجه اللي كنوصلوا ملي كنطبقوك؟ وقلت لكم ان كانوا عنده واحد لي زارغيومونطاسيون، 4 ديال لي زارغيومونطاسيون تري امبورطون عقلوا عليهم ديما. لا بين دو مور ne rend pas justice à la famille de la victime. La peine de mort ajoute un autre victime, une autre victime. La peine de mort forge une foule assoiffée de sang. La société est responsable du crime commis par les gens. عقوبة الإعدام ما كتردش الحق للعائلة ديال اللي تعدم، إلا قتلنا هذا ما غيعاودش يعيش لينا الآخر. لا بين دو مور كتزيد لينا ضحية واحدة أخرى في المجتمع، مات الأول وكنزيدو نقتلو واحد آخر نتبعوه ليه وكنتجاهلوا المصير ديال الناس اللي كاينين موراه. لا بين دو مور كتكون لينا واحد لافول، واحد الناس مجموعين متعطشين للدماء، تيتسناو غير شي واحد يمشي يطيح ليه راسو باش يتفرجوا فيه. وهاجموا فيكتور هيغو بواحد الجمله قويه فاش كان هو طالع لا غيوتين، قال لو كونداني امور جو فوا دي تيت كي فون مو سويفر، واللي ما عارفينش واحد الريوسه هما تيضحكوا عليا دابا وتيشوفوا فيا هما تابعيني لهاد البلاصه، ولكن بوتيتر كي لو ساف با اونكور، مازال ما عارفيناش، دابا يعرفوها على خاطر. والارغيومون الرابع هو ان لا سوسيتي اي ريسبونسابل، المجتمع هو اللي مسؤول على داك الكريم، ديك الجريمه اللي دار هذاك لو كونداني كيما بغا يكون. من بعد كندوزو في لافي ديال فيكتور هيغو، الكتابات ديالو نوتردام دو باري 1831، غوي بلا 1838، 1841 elle est élue à l'Académie française، يعني بحال اللي توج في الأكاديمي ديال لا فرونسيز. 1843 واحد الحدث بائس شويه في الحياه ديالو، لا مور دو سافي ليوبولدين اللي خلاتو يفكر بزاف ديال الحوايج. من بعد دار واحد الكارير بوليتيك وخدا مراسم يعني سياسيه. من بعد خدا يعني لا بلاص ديالو، خدا واحد لا بوزيسيون كونتر لا سوسيتي كي دونتور، لا سوسيتي اللي دايره به ضدها باي طريقه، ضد لا بين دو مور، ضد لا ميزير، ضد الفقر، ضد لوردر مورال اي ريليجيو، ضد عقوبة الإعدام، ضد الميزير يعني الشقاء والبؤس، ضد القوانين العامة لوردر مورال، ضد الديانة اللي كانت ديك الساعة الكاثوليكية. سي اون 1862 واحد القوسين راه عرفوا ان السنة ديال لو ديرني جور دان كونداني هي 1829، ولكن لو سياكل هو القرن 19. وهذه واحد لاستيوس بسيطة، ديما شدوا السنة الأولى 1800 يعني 18 وزيدوا عليها واحد، هذاك هو القرن.
يعني الا شفتوا 1800 وشي حاجه القرن 19، 1900 وشي حاجه القرن 20، 2000 القرن 21. على دابا حنا تنقولوا القرن 21 دونك حنا في 2017. فوالا. من بعد كما قلنا هو كان شنو طرا ليه؟ لا 1862 سالا لوفر ديالو سميتو لي ميزيرابل، اوفر زويون بزاف. ننصحكم انكم ان شاء الله اللي سالوا لو رومون ديالكم تقراو. ايمون سوكسي بوبيلير على ليبوك، ديك الساعه خدا واحد ليمون سوكسي كاع الناس عرفوه. il doit prendre le chemin de l'exil. في 1870 مشى للمنفى وتانستالا في جورساي اي دورنيزاي، جوج ديال المدن. من بعد كتب لي شاتيمون، من بعد لي كونتومبلاسيون، رجع لفرنسا والعمر ديالو اكثر من 60 عام، وبدا لا ريداكسيون ديال لا ليجوند دي سيكل اللي هي عباره عن كنسميوها ليبوبي. ليبوبي هو اون لونغ بويزي، ماشي غير قصيده صغيره، هو كتاب كامل ديال الشعر. ما كيحملش، هو كما تيقولوا يعني بويت رومانتيك دراماتور اون رupture avec les codes classiques، ما عندوش مع شي حاجه. اي اوتور دو رومون ميتيك، لي رومون ديالو كان ديما فيهم واحد لو ميت. شنو هو لو ميت؟ يعني بحال واحد الانيغما، يعني فيهم واحد الانيغم، فيهم واحد الالغاز خصك انت تفكر باش تعرف. فيكتور هيغو كما قلنا اكونو لا غلوار بوبولير، يعني الشعب كامل كان تيعرفو.